السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم أدرار فيزيك. في هذا الفيديو هذا سنقوم بتصحيح سلسلة التمارين رقم 1 لدرس لي ماتيريو إي ليليكتريسيتي للسنة الثالثة إعدادي المسلك الدولي. دونك اللي مازال ما طلعش على الدرس غنخلي لكم الرابط ديالو في أسفل ديال الفيديو، هو أيضا الرابط ديال هذه السلسلة بصيغة PDF، غتلقاوهم في الصندوق ديال الوصف وأيضا في التعليق الأول. دونك كما العادة غتحاول تجاوب على التمارين الواردة في هذه السلسلة أولا، عاد من بعد طالع على الحل. إذا نبدأ على بركة الله. إكزرسيس 1، كومبليتي لي فراز سويفونت. دونك مطلوب منا نملؤوا هذه الفراغات باستعمال الكلمات التالية. دونك بروميير فراز، الجملة الأولى، l'atome y constitue d'une partie centrale. إذا الذرة تتكون من واحد الجزء اللي هو مركزي، يعني في المركز ديال الذرة شنو اللي كاين؟ كاينه بطبيعة الحال لو نويو، كاينه نواة، إذا لو نويو. دونك شارجي يعني عندها شحنة كما كتعرفوا كاملين بالنسبة للنويو، دونك إلي شارجي بوزيتيفمون، عندها شحنة موجبة، دونك بوزيتيفمون، شارجي بوزيتيفمون. اونتوري ديليكترون شارجي نيجاتيفمون، إذا تحيط بها الإلكترونات اللي هي مشحونة بكهرباء سالبة négativement. Voilà. Deuxième phrase, li tourne autour du noyau. إذا اللي كيدور حول النواة هما les électrons. Donc les électrons, الإلكترونات. Donc les électrons tournent autour du noyau، تدور حول النواة. Donc formant un nuage électronique. إذا الإلكترونات كيدوروا حول النواة باش كيشكلوا لينا واحد النياج إلكترونيك، واحد السحابة إلكترونية. سحابة إلكترونية، دونك إلكترونيك، عفوا إلكترونيك. Voilà, un nuage électronique. Troisième phrase, un atome est caractérisé par son. إذا الذرة تتميز ب، كما شفنا في الدرس بالنسبة للأتوم، دونك قلنا بأنها il est caractérisé par son nombre atomique ou bien le nombre des charges positives، العدد ديال الشحن الموجبة. دونك هنا في التمرين عندنا لو نيميرو اتوميك، يعني كتميز بالعدد ديالها الذري، لو نيميرو اتوميك، لو نيميرو اتوميك. دونك نوتي زد، لو نيميرو اتوميك كنرمزو ليها بالحرف زد، وقلنا هو لو نومبر دي شارج بوزيتيف دون لو نويو، هو العدد ديال الشحن الموجبة في النواة. الوغ آخر جملة، ديرنيير فراز، عندنا ان اي كونستيتيو دان نويو. إذا بطبيعة الحال أن أتوم، إذا الذرة تتكون، كونستيتيو بمعنى تتكون، كونستيتيو دان نويو تتكون من النواة. دونك أوتور دي كول غرافيت، يعني تدور حولها، دونك غرافيت بمعنى كتدور، دونك غرافيت ان أو بليزيور، يعني كيدور حولها واحد الإلكترون ولا عدة إلكترونات، دونك أو بليزيور إلكترون، و بليزيور إلكترون. الوغ دابا بالنسبة لإكزرسيس 1 اللي هو كومبليتي الفراز، عادة بالنسبة لو كونترول السؤال الأول كيكون على هذا الشكل. الوغ إكزرسيس 2 تمرين جوج عندنا ريبوندر بار فري أو فو، مطلوب منا نجاوبو بصحيح أو خطأ. الوغ بروميير فراز، ان أتوم ني كومبوزي كو دان نويو. إذا الذرة تتكون من نواة فقط، ني كومبوزي بمعنى كتكون غير من نواة فقط. إذا واش هذا الاقتراح صحيح؟ إذا بطبيعة الحال الجملة فهي خاطئة، دونك فو. النواة أو الذرة عفوا، لاتوم ما كتكونش غير من نويو، كتكون حتى من دي زيليكترون. دوزيام فراز، ان اتوم اي الكتريكمون نوتر. إذا الذرة فهي محايدة، سيتادير سا شارج اي نول. إذا بطبيعة الحال الجواب صحيح، إذا فغي. تروزيام فراز، لو نويو دو لاتوم اي 100,000 fois plus grand que l'atome. إذا النواة، نواة الذرة أكبر ب100,000 مرة من الذرة. إذا واش النواة كبيرة على الذرة 100,000 مرة؟ دونك بطبيعة الحال خطأ، لأن النواة فين كتواجد؟ كتواجد في الوسط ديال الذرة. إذا ما يمكنش أن النواة تكون كبيرة على الذرة، دونك لاتوم هي اللي كبيرة على نويو. دونك الصحيح هنا خص تكون لاتوم دونك 100,000 fois plus grand que noyau. Donc la quatrième phrase, la masse de l'atome est concentrée dans son noyau. الكتلة ديال الذرة تتجمع أو تتركز في النواة. إذا بطبيعة الحال الجواب صحيح، لأننا كما شفنا في الدرس قلنا بأن لا ماس دو نويو دونك
ان النويو قلنا بان il contient presque toute la masse de l'atome، يعني ان النواة كتحتوي على الكتله ديال الذره كامله. وقلنا كذلك بان لا ماس ديال ليزيلكترون اي نيجليجابل، يعني مهمله ما كناخذوهاش بعين الاعتبار، وبالتالي راه الكتله ديال الذره كامله يعني ديال الاتوم كلها كاينه في النويو. ثم cinquième phrase، les électrons de deux atomes différents sont différents، يعني الكترونات ديال جوج ديال الذرات مختلفين، مثلا الكربون والهيدروجين، واش هاد الالكترونات غيكونوا مختلفين؟ اذا بطبيعه الحال الجواب خطا، على لان لي زيليكترون كما شفنا في الدرس قلنا ils sont tous identiques، كلهم متشابهين، يعني سواء لي زيليكترون ديال الهيدروجين او ديال الكربون او ديال الاكسجين كلهم متشابهين. Dernière phrase، un atome de zinc possède 30 électrons، donc son noyau porte 30 charges négatives. إذا الذرة ديال الزنك تتوفر على 30 إلكترون، عندها 30 إلكترون، وبالتالي النواة ديالها غيكونوا فيها 30 شارج نيجاتيف. إذا هذا الجواب أيضا فهو خطأ. علاش؟ لأن في الداخل ديال النوايو ما كاينينش لي شارج نيجاتيف، كاينين لي شارج بوزيتيف، لي زيليكترون هما لي نيجاتيف، أما النوايو راه بوزيتيف، دونك الجواب فهو خطأ. Alors دابا غنمشيو للتمرين رقم 3، exercice 3. Donc l'exercice 3، l'atome d'or، الذرة ديال الذهب، هذا الذهب، donc l'atome d'or، symbole chimique AU، الرمز ديالها هو AU، constituant de certains bijoux sans numéro. إذا هذا الذهب هذا اللي هو المكون ديال بعض الحلي ولا المجوهرات. دونك سون نيميرو اتوميك اي زد ايكال 79، العدد الذري ديالو هو 79. Alors question 1، quel est le nombre d'électrons de cet atome؟ دونك مطلوب لنا العدد ديال الالكترونات ديال هاد الذره. هاد زد اللي هو 79 شنو كيعني؟ كيعني بانه الا بغيتي ترسم لاطوم ديال لور ديال الذهب غدير في الوسط النواة، غدير في الوسط النوايو. الوغ ملي غنرسمو في الوسط النوايو شحال من شارج بوزيتيف غيكونوا في الداخل ديالها؟ غيكونوا 79. اذا غتكون عندنا في الداخل ديال النوايو 79 شارج بوزيتيف. ثم لو نومبر ديال لي زيليكترون اللي غيكونوا كيدوروا حول النوايو غيكونوا عندنا 79 كذلك الكترون، وشاك الكترون يبورت اون شارج نيجاتيف. الوغ كيسيون كيلي لو نومبر ديليكترون دو سيت اتوم. دابا هنا مطلوب لنا لو نومبر، العدد، يعني شحال العدد ديال الالكترونات ديال هذه الذره. اذا بطبيعه الحال العدد هو 79، حيت بالنسبه للذره بالنسبه للاطوم زد راه هو لو نومبر دي شارج بوزيتيف دو نويو، العدد ديال الشحنه الموجبه في النواه، وفي نفس الوقت هو لو نومبر ديال ليزيلكترون، العدد ديال الالكترونات. دونك هنا غادي نكتبو 79. هنا ما كنكتبو لا زائد 79 لا ناقص 79، لان في السؤال هنا طالبين منا غير لو نومبر، عدد. Donc deuxième question، quelle est la charge électrique du noyau de cet atome؟ donc مطلوب لنا الشحنه ديال النواه. alors كما شفنا في الدرس بالنسبه للشارج ديال النويو قلنا بانها بوزيتيف، دونك غادي نديرو بلس زد او، هذه القاعده اللي كنطبقوا. alors غنعوضوا زد بالقيمه ديالو، دونك بلس زد هنا هو 79، اذا زائد 79 او. اذا هذه هي لا شارج ديال النويو ديال النواه. Alors من بعد مطلوب لنا لا شارج ديال لي زيليكترون. alors quelle est la charge électrique des électrons de cet atome؟ alors بالنسبه للنواه قلنا بانها لي شارجي بوزيتيفمون، لي زيليكترون سون شارجي نيجاتيفمون، يعني غنديروا موان زد او. alors موان غتبقى اشاره سالبه، زد هو 79 اذا ناقص 79 او. والفرق ما بين النواه والالكترونات كتكون غير في الاشاره. Alors, quatrième question، calculer la charge électrique de cet atome. مطلوب لنا نحسبوا الشحنه ديال هذه الذره. alors بالنسبه للشحنه ديال الذره القاعده اللي كنطبقوا هي موان زد او، يعني لا شارج ديال لي زيليكترون بلس لا شارج ديال النوايو زائد زد او. دونك كتساوي، اولا العكس، اولا كنديروا زائد زد او زائد ناقص زد او، اللي هي نفس الشيء، اللي هي ناقص زد او زائد زد او. alors بالنسبه للشارج ديال لي زيليكترون هي ناقص 79 او، لا شارج ديال النوايو هي زائد 79 او. دونك الا زدنا زائد 79 ناقص 79 اذا شحال كيساوي زيرو، وبالتالي بان راه لا شارج ديال لاطوم اي نوتر، راه محايده. وحنا شفنا في الدرس بان
tous les atomes ils sont neutres جميع الذرات الشحنه ديالهم دائما كتساوي صفر. وبالنسبه للشارج ديال الاطوم دائما كنطبقوا القاعده كنديروا لا سوم ديال لي شارج بوزيتيف اي لي شارج نيجاتيف المجموع ديالهم اللي هو كيساوي زيرو دائما. اذا هادشي بطبيعه الحال بالنسبه للاطوم. او دابا نمشيو ليكزيرسيس 4 عفوا. بالنسبه ليكزيرسيس 4 عندنا ليليمون ازوت اي لو بلي بريزون دو لاتموسفير، يعني العنصر ديال الازوت، هنا ازوت راه كتعرفوه شفناه في السنه الماضيه. دونك لو بلي بريزون دو لاتموسفير يعني هو الاكثر تواجدا في الغلاف الجوي. سون سامبول اي ان، الرمز ديالو ان. دونك الى بور نيميرو اتوميك زد ايكال 7، العدد الذري ديالو هو 7. Alors, question 1, combien d'électrons possède cet atome؟ إذا ما هو العدد الإلكترونات هذه الذرة؟ قلت لكم قبيله بأن هذا النيميرو اتوميك زد كيعني بأنه إلا بغيتي ترسم الاتوم ديال الازوت في الوسط غترسم النوايو. إذا شحال من زائد غيكون في الداخل؟ غيكونوا 7. علاش غيكونوا 7؟ حيت لو نيميرو اتوميك زد ايكال 7. ثم غادي نرسموا لي زيليكترون حول النواة. شحال من الالكترون غادي نديرو؟ كذلك غادي نديرو 7 ديال لي زيليكترون. دونك 4 5 6 7. وشاك الكترون يبورت ان شارج نيجاتيف. الوغ السؤال هنا قال لك كومبيان ديليكترون بوسيد سيت اتوم، يعني شحال العدد ديال الالكترون ديال هذا الاتوم. الوغ بطبيعه الحال العدد ديالهم هو 7. اذا هاد الزيت هذا راه هو لو نومبر ديال الشارج بوزيتيف، العدد ديال الشحن الموجبه، وهو كذلك العدد ديال الالكترونات بطبيعه الحال بالنسبه للذره، بالنسبه للاتوم. الوغ فالتتمه ديال الدرس هذيك حاجه اخرى. وهنا دائما بالنسبه لو نومبر ديال لي زيليكترون ما كدير بلوس لا موان، كتكتب الرقم. ملي يقول لك لو نومبر ولا كومبيان ديليكترون كتكتب العدد مباشره، ما كديرش زائد ولا كدير او في الاخر. دوزيام كيسيون، quelle est la charge électrique des électrons de cet atome؟ alors بالنسبه للشارج ديال لي زيليكترون اذا كنطبقوا القاعده موان زد او، قلنا بان لي زيليكترون ils sont chargés négativement، الشحن ديالهم سالب. اذا ناقص زد شحال كيساوي؟ كيساوي 7. إذا ناقص 7 أو. دوزيام كيسيون، كيل لا شارج إلكتريك دي نوايو دو سيت أتوم، الشحنة ديال النواة. قلنا بأن لو نوايو إلي شارجي بوزيتيفمون، يعني بلوس زد أو. ألوغ بلوس زد أو سيتادير بلوس 7 أو. إذا كتعوضو نتوما غير زد كيما درنا قبيله بالنسبة للذهب كان 79، كنا درنا ناقص 79 أو زائد 79 أو. دابا زد كيساوي 7 ناقص 7 او زائد 7 او الى غير ذلك. مثال اخر مثلا الكربون 6 كنا نديرو موان 6 او بلس 6 او الى غير ذلك. الوغ ديرنيير كيسيون، كيل لا شارج توتال دو لاتوم دازوت؟ اذا بغينا الشحنه الاجماليه ديال الذره. الوغ بالنسبه للشحنه الاجماليه كنطبقوا القاعده، دونك لا شارج ديال لي زيليكترون بلس لا شارج دي نوايو، او لا بلس زد او بلس موان زد او، بلس مع موان راه كيرجع موان، اذا نفس الشيء. اذا موان 7 او بلس 7 او. دائما ملي كيطلب منك لا شارج توتال ولا لا شارج ديال لاطوم كدير المجموع ديال الشحن الموجبه زائد الشحن السالبه. الوغ بلس موان 7 او بلس 7 او ايكال 0. دونك سيتادير كو سيت اتوم اي نوتر، وحنا قلنا بصفه عامه راه تو لي اتوم راه دائما كيكونوا نوتر. الوغ ليكزيرسيس 5. ليكزيرسيس 5 عندنا لا ماس دان اتوم دوكسيجين، كتله ديال ذره الاكسجين اي ام ايكال 2.7 فوا 10 على بويسونس موان 26 كيلوغرام. اذا الكتله ديال ذره الاكسجين هي 2.7 في 10 أس ناقص 29 كيلوغرام. سون نيميرو اتوميك اي 8، العدد الذري ديالو هو 8. الوغ كيسيون 1، ساشون كو لا ماس دان الكترون، يعني علما ان الكتله ديال الالكترون ام او موان هي 9.1 في 10 أس ناقص 31 كيلوغرام، هذه الكتله ديال واحد الالكترون. كالكول لا ماس توتال M1 دي نياج الكترونيك دو سيت اتوم. اذا الكتله ديال واحد الكترون هي 9.1 في 10 أس ناقص 31، ولكن الاتوم ديال الاكسجين شحال من الكترون عندها؟ هي عندها 8. النيميرو اتوميك ديالها اللي هو 8، اذا عندها 8 ديال لي زيليكترون. الوغ مطلوب لنا هنا لا ماس توتال ديال لو نياج الكترونيك، يعني الكتله ديال الالكترونات كاملين. اذا شنو غنديرو؟ لا ماس توتال اذا غنديرو M1 حيت هما عطاونا هنا M1، دونك ايكال 8 كتساوي 8، اولا بطريقه اخرى غادي نديرو كتساوي زد، دونك كتساوي زد فوا ام او موان. الوغ ام زد هو 8، اذا زد هو 8 العدد الذري. لا ماس ديال الالكترون ها هي 9.1 في 10 أس ناقص 31، اذا في هاد النقطه هادي كتعني في، اذا في 9.1 في 10 أس ناقص 31 كيلوغرام.
الوغ الا درتي التطبيق عددي 8 في 9.1 غتلقاها كتساوي 72.8 في 10 أس ناقص 31. أنا حسبت دابا غير 8 في 9.1. كذلك إلا بغينا نكتبوها كتابة علمية يعني 7.28. دابا درنا إزاحة الفاصلة لليسار وبالتالي غنقصو واحد من أس، إذا في 10 أس ناقص 30 حيت درنا إزاحة الفاصلة على اليسار كيلوغرام. أولا غتحسبها نتا بآلة حاسبة راه تعطيك النتيجة مباشرة. إلا كنتو باقي معرفتوش الكتابة العلمية، إلا مازال مشفتوهاش في الرياضيات، وعلى العموم راه شفتوها في السنة الماضية. إذا هذه هي الكتلة ديال لونياج إلكترونيك، يعني الكتلة ديال 8 ديال الإلكترونات. إلكترون واحد الكتلة ديالو هي 9.1، ولكن دوك 8 ديال الإلكترونات الكتلة ديالهم هي 7.28 في 10 أس ناقص 30 كيلوغرام. Alors question 2, qui lie alors la masse M2 du noyau de l'atome d'oxygène. إذا مطلوب لنا لا ماس ديال النوايو. هنا في المعطيات عطاونا لا ماس ديال الاتوم، الكتلة ديال الذرة هي 2.7 في 10 أس ناقص 26. الكتلة ديال الإلكترونات هي 7.28 في 10 أس ناقص 30. وبغينا دابا النواة، وحنا كنعرفوا بأن الاتوم إذا ام لا ماس ديال الاتوم شنو كتساوي؟ كتساوي لا ماس ديال لونياج إلكترونيك M1 بلس لا ماس ديال النوايو. دابا الذرة الاتوم في الداخل ديالها كاينه نوايو وكاينين لي زيليكترون. إذا الكتلة ديال الذرة هي الكتلة ديال النواة زائد الكتلة ديال الإلكترونات. هادشي اللي كتبت هنا. M1 الكتلة ديال الإلكترونات ديال السحابة الإلكترونية، M2 الكتلة ديال النواة. الوغ حنا كنقلبو على M2، دونك M2 إيكال M2 كتساوي هنا M1 موجبة، ملي غنجيبها هنا غتولي سالبة، إذا غتولي M ناقص M1. ثم غنديرو التطبيق عددي، إذا M1 هنا موجبة ديتها الجهة أخرى رجعت سالبة. الوغ M لا ماس ديال الأطوم هي 2.7 فوا 10 هادي في كتعني نقطة كتعني في 10 أس ناقص 26، دونك موان ناقص، إذا إلا بغيت تحسب هادي بآلة حاسبة خصك تستعمل أقواس، إذا هادي بين قوسين ناقص M1 اللي هي لا ماس ديال لي زيليكترون اللي هي 7.28 في 10 أس ناقص 30. كذلك هادي خصك ديرها بين قوسين إلا كنتي غتستعمل آلة حاسبة. الوغ إلا حسبتو هادي غتلقاوها كتساوي، إلا حسبتي هادي غتلقاها كتساوي 2.69 في 10 أس ناقص 29 كيلوغرام. 2.69 تقريبا راه هي 2.7، ولكن حنا غنكتبوها كيما هي 2.69 في 10 أس ناقص 26 كيلوغرام. إذا هادي لا ماس ديال لو نوايو. وقالوا مع لا ماس ديال الاتوم، شوفوا لا ماس ديال الاتوم شحال 2.7 في 10 أس ناقص 26 كيلوغرام، ولا ماس ديال النوايو 2.69 في 10 أس ناقص 26 كيلوغرام. هادي 2.7 راه هي 2.70. إذا هنا غتلاحظوا بأن لا ماس ديال النوايو راه تقريبا كتساوي لا ماس ديال الاتوم، راه متساويين تقريبا، يعني فرق قليل بزاف. Alors, troisième question, calcule le rapport M2 sur M1 entre la masse des noyaux et celle du nuage électronique. إذا بغينا نحسبوا خارج قسمة ديال الكتلة ديال النواة على الكتلة ديال لي زيليكترون. Alors M2 sur M1. Alors بالنسبة ل M2 نديرو تطبيق عددي. M2 هي لا ماس ديال النواة هي 2.69 ولا 2.7 في 10 أس ناقص 26. غتقسموها على لا ماس ديال لي زيليكترون اللي هي 7.28 في 10 أس ناقص 30. 10 أس ناقص 30. لا ماس ديال الإلكترونات. الوغ إلا حسبتي هادي 2.69 في 10 أس ناقص 29 على 7.28 في 10 أس ناقص 30 غتلقى بأنها كتساوي 3695.05. إذا بدون وحدة، حيت هنا عندنا كيلوغرام على الكيلوغرام كتختزن، وبالتالي 3695.05. هاد 3695 شنو كتعني؟ كتعني بأن لا ماس ديال النوايو M2 راه كبر من لا ماس ديال لي زيليكترون ب 3695 مرة. هذا هو المعنى ديالها. إذا الكتلة ديال النواة كبيرة على الكتلة ديال الإلكترونات ب 3600 مرة. دونك كيسيون 4، دونك كوبوتون كونكلور، يعني شنو ممكن نستنتجو؟ إذا من خلال هاد السؤال 3 قلنا بأن لا ماس ديال النوايو إي بلو غران كو لا ماس ديال لي زيليكترون
ب 3695 مرة. دونك هذا شنو كيعني؟ كيعني بأن لا ماس ديال لاطوم il se trouve essentiellement dans le noyau، يعني أن الكتلة ديال الذرة راه كتواجد في الأساس في النواة. دونك لا ماس، هذا هو الاستنتاج اللي غنستنتجو، دو لاتوم، لا ماس دو لاتوم se trouve يعني تتواجد أو لا تتجمع أو لا تتركز. donc se trouve essentiellement dans le noyau، يعني في النواة dans le noyau. فوالا. وكذلك إلا لاحظتوا هنا في السؤال جوج، ملي حسبنا لا ماس ديال النوايو لقينا 2.69 على جوج ناقص 26 راه كتساوي الكتلة ديال الذرة. وهذا الشيء قلنا في الدرس، حنا أصلا قلنا بأن الكتلة ديال الذرة فهي كتساوي تقريبا كتلة النواة. إذا كانت هذه النهاية ديال هاد لا سيري ديكزارسيس نيميرو 1، هذه خصصتها فقط بالنسبة للاطوم. السلسلة رقم جوج غتكون خاصة بالأيونات، وغتلقاو كذلك الرابط ديالها في أسفل ديال الفيديو. إذا كنتمنى لكم التوفيق. إلا عندكم أي سؤال ولا استفسار ما تنسوش تخليوه لي في التعليقات أسفل الفيديو هذا. دمتم في أمان الله وحفظه.